السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حالكم شباب طيبين؟ واتس اب جايز؟ انا جوعان وبردان في نفس الوقت. والله كلنا بردانين. حقول لكم ايش صار معانا في لندن بالضبط وقت ما انسرقت كاميراتنا. كل شيء بدأ من رحلة لندن، يعني أنا رحت لندن وبلحق عبد الرحمن. ولندن تعتبر من أقوى المدن في تقديم البرجر، عشان كذا قررنا نعمل تحدي بين برجرات لندن. انسرقت الكاميرات، والكاميرات ترى غالية. يجوا أنا انسرق وفيها عدة غالية، والفوتج اللي فيها احنا مصورين مادة مرة ثمينة بالنسبة لي، صورنا فيديو مرة قوي. كل واحد فينا يروح على مطعم ويطلب، بعدين نرجع نلتقي ونضرب البرجرات كلها مع بعض. كل واحد حياخد كاميرا وكل واحد حيروح لمطعم يبغاه. بس قولي ها، انا اختار فايف جايز. قلبي ها ابو ايش في؟ قلبي لا تكرر المطاعم دقيقة. لا ما ايش قلبي؟ اقسم بالله لو شفتك في فايف جايز توصى فيه انت كمان. ابشر سي يو سون. طب دقيقة وتذكركم يا جماعة قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تعطونا أقوى لايك. يلا نبدأ. يلا بسم الله. بسم الله. طبعا يا جماعة أنا المطعم اللي حختاره اسمه اونست برجر، البرجر الصادق. يا اقسم بالله لو شفت باسل عندي في فايف جايز ما ادري ايش حيصير فيه. يعني هذا الصراحة من أقوى المطاعم هنا موجودة في لندن، لازم أغطي لكم هو من إلى. وعلشان تكونوا عارفين، واحدة من الكاميرات المسروقة الكاميرا اللي كانت في يد باسل، وأنا هنا دوري أكمل لكم القصة علشان تكون واضحة لكم. المطعم اللي اختاره باسل مطعم اسمه باتي أند بان، واحد من أفضل المطاعم هنا في لندن. أمير لا تضيع. انا ماني عارف انا فين، لكن انا قاعد اتبع ريحة البرجر الزاكي زي ما على قولة باسل. طيب حلو، الآن في جوجل ماب الطريق يقول لي حياخدك 5 دقائق. يلا بسرعة. تخيلوا قبل 5 سنين كان في فرع واحد في لندن، خلال 5 سنين الآن صار 60 فرع في بريطانيا. اوكي يا جماعة، وصلت المطعم اللي بوريكم هو اسمه هونست برجر. الآن حنخش ونشوف ايش عندهم. خلاص هذه الطلبات جاهزة، يلا خلينا نشوف. طيب يا جماعة، أنا في بداية الشارع اللي موجود فيه فايف جايز، والله أكذب إذا قلت أنا ماني شامم الريحة من هنا. فايف جايز، وأخيرا خلينا يا جماعة ندخل المحل ونشوف إيش الوضع. Hi, how are you? Good? Can I order please? The 8 patties with hot sauce. Yeah. And can I have lift and sheet? كيف حالك؟ أخبارك؟ طبعا يا جماعة باسل وأنا رايح أجيب البرجر يقول لي يا ويلك تجيب لي لحمة واحدة، أقل شيء لحمتين أو 3 لحمات، وأنا أوريه. طلبت له يا جماعة 8 طبقات لحم، وايش حيصير ما اعرف. حشوف ايش حيصير. سفني يا جماعة أقول لكم إنه الموضوع خرج عن السيطرة. والله خرج عن السيطرة. 80 برجر، 80 طالب، 80. الآن في هذا الموقف المفروض تكون في كاميرا رئيسية جالسة تصور هذا الحدث العظيم، لكن يؤسفني أقول لكم إنه هذه الكاميرا كانت من الكاميرات المسروقة. حنحكيكم إيش صار بالضبط وإحنا جالسين ناكل، لأنه هذا التحدي الصراحة من التحديات اللي مرة قوية، فلازم ننزلها حتى لو بكاميرا واحدة. صوت الكفر فوتو يلا. طبعا أنا شكلي يا جماعة طلبت كثير، بس للأسف المطعم ما يديك إلا كل طلب ومعاه بطاطس يعني. انت طلبت كثير جدا، ومع انه المطعم للاسف ما بعطيك الا مع بطاطس، فبتخفف الطلب. انا تقريبا المنيو كامل طلب، في برجر زياده بس اللي فيها بيكن ما طلبته. حتى انا بالبيكن الصراحه قلت له اي شيء بالبيكن طلعه، بس طلبته يعني بس قلت له طلع البيكن. بسم الله. اوه واو. بريسكت. والشيء اللي يقهر يا جماعه ان انا صراحه كنت ابغى اروح وبدوق الاشياء اللي عبد الرحمن داقها. اول شيء جاء في بالي لما رحت لندن ابغى ادوق اللحمه الحمراء اللي مطبوخه 12 مدري 14 ساعه. بس يا باسل انت قلت لي لا تجيب لي لحمه،
قلت لي يا اثنين يا اكثر صح؟ ايش إيش تضريت؟ سويت؟ اضطريت اسوي حاجه، انت قلت لي لا تجيب لي لحمه، لا ايش اسوي؟ كل واحد عمل فيلم في الثاني. هاي مو لحمه ولا اثنين، هذه 8 طبقات يا باسل. 8. السلام عليكم. بس امي اتصلت فيا بدها اياني ضروري. أمير قرر إنه يشاركنا هذه التجربة وجاء على لندن. وكانت هذه هي المفاجأة، أمير قرر إنه يبغى ياكل البريسكت في وقت مرة متأخر في الليل وكان مرة مصمم. اخذت باسل واخذت عبد الرحمن سحبتهم على مطعم اللحمة الحمراء هذه اللي قرفونا فيها، بجرب ايش السر ورا ده كله. واو. ميديوم ها؟ ميديوم كله ميديوم. ميديوم ويل. هذا ميديوم. طبعا أنا عارف إنه هذا مو غلط أمير، كل شيء قضاء وقدر. المهم اللي صار كالتالي، أنا وأمير وباسل كنا يا جماعة قاعدين قدام المحل. انا ما قدرت استنى ودخلت فيها هاي البرجر اللي بحبها. ما شاء الله يا جماعه. لحمة خروف مش بقر. خروف؟ يعني الصراحة أنا مرة ما كنت خايف من شيء وكنت مالي قلبي، يعني إحنا ثلاثة ماشيين مع بعض ما شاء الله يعني. فعليا الناس تخاف مني، تقابلني تقول لي امير اوه مو زي الفيديوهات. يا جماعه عشان تكونوا عارفين كل اللحوم اللي هنا لحوم ابقار، خرفان. قاعدين نقرر فن نصور هنا ولا هنا، وهذا كله كان معانا فلاش صغير. الفلاش هذا يعني لو شغلته اللي في نهاية الشارع يشوفك من قوته ما شاء الله. هذا الفلاش حق باسل. الباذنجان وربي مسوي شغل. مسوي شغل. ما اعرف ايش كنا بنفكر نحط الكاميرا فوق الزبالة على الشارع. طبعا يا جماعة احنا حطينا كاميراتنا فوق سلة نفايات كذا الله يكرمكم علشانها مرتفعة، فاحنا كنا حاطينها واحنا في الرصيف قاعدين ورا، وصار ورا الكاميرا ايش؟ الشارع. فعليا برجر فايف جايز ده ايوه يختلف عن كل برجر فايف جايز اكلته في حياتي. طبعا عشان تكونوا عارفين كانت في كاميرتين، اوكي؟ كاميرا بترايبود مرتفع وكاميرا بترايبود منخفض علشان ناخذ بزاويتين. كثير خضار، هذا صحي. اوه نو. فاللي صار كالتالي، احنا قاعدين نسوي المشهد التمثيلي حقنا ونمدح في اللحمة الحمراء، واللحمة الحمراء مطبوخة 12 ساعة ومطبوخة 14 ساعة اللحمة. إذا لو عندكم سبسكرايبر واحد نباتي حقه السيدي انا. اللي نبات يكتب تحت خلينا نشوف يلا. ففجأة احنا قاعدين نصور، والله يا جماعة أنا متذكر هذا الموقف ما أنساه. باسل بالضبط كان باقي له يعني تقريبا لقمة واحدة كذا ولقمة واحدة وخلاص نقفل الكاميرا. إيش صار؟ احنا بدون بطاطا تقريبا خلصنا. جاء دباب يا جماعة وكان فيه له شخصين، واحد من الشخصين مد يده ونتش الكاميرات الاثنين. كاميرتين يا جماعة. الله لا يوفقكم. الدباب كانوا في عليه الاثنين لابسين خوذ وجلفز ما تعرف حتى ما تعرف هذا ولد ولا بنت، ولابسين خوذ يعني مستحيل تعرف هذا الشخص مين. بسم الله. صلاة ربك. ما شاء الله يا واد ما شاء الله. اتذكرت سيخ الشاورما لما ينقطع كذا بالعافيه. تهزت الكاميرا، انا صرت ازعق بقول له هي انه انتبه حطيح كاميرتنا، انا خايف الكاميرا حطيح. قلت الحين قاعد افكر ايش حيخرب العدسه ولا السنسور ولا ايش، ابى الحق الكاميرا قبل لا تطيح. فجاه ما بطالع تحت الكاميرا ما هي موجوده. بس الصراحه اتقل البرجر انا اشوفه راح اشوف الفايف جايز. حتى انا بالنسبه لي فايف جايز اكثر. والله اكثر من هاي. ايوه صح مظبوط. بعدين كذا قعدت كذا ثانيه واحده طالعت لقيت الكاميرا الثانيه ما هي موجوده. قلت لا هنا انسرقنا. فصرت قاعد ازعق من كل قلبي وقاعد اسبسب ما لانه خلاص هو بدباب راح خلاص. صرت قاعد اسبسب ما انا عارف ايش اسوي. فجاه لقيت احد كذا قاعد يقول اي والله جريه مره بطيئه. باسل يجري ورا الدباب يبغى يلحق الكاميرات. باسل يجري ورا الدباب. باسل اقسم بالله لو مو قلب فيجن. انا كنت ابغى الدق. لا كل هاي بعدين. امير كل هاي. يا جماعه انا اللي قاهرني انه هذا كيف مسك الكاميرتين بيد واحده اخذ كاميرتين. انا توترت ما عرفت ايش اسوي. فجاه مسكت الجوال وكلمت الشرطه ما عبرتنا ابدا. امير قاعد يكلم الشرطه، حاول يكلمهم يعني وقال لهم انه الشارع كله مراقب. تخيلوا يا جماعه لندن كامله مراقبه بالكاميرات من والى، ما فادونا حتى بشيء يريح القلب، ما فادونا. قلنا لهم انه احنا سرقنا، قالوا طيب في اصابات ولا ما في؟ هنا السؤال، اذا كان في اصابات اوكي حيتحركوا هنا، اذا كان ما في اي اصابات
انسى الموضوع وادعي ربك انه ربنا يعوضك على اللي سرقت فيه. لا حول ولا قوة الا بالله. وهذه الجرائم اللي بتصير في لندن عددها مرة كبير، فعشان يوصلوا لدورك يكونوا خلاص هذول اللي سرقوك يكونوا رموا الدباب اصلا وشافوا دباب غيره. صراحة كلنا كنا في حالة ضعف وحالة حزن لما ركبنا السيارة انا وعبد الرحمن وباسل وطالعنا في بعض. احنا لسانا في بداية رحلة لندن، ورحلة لندن هذه بالنسبة لي كانت مشروع، لازم اطلع فيديوهات كثير. انا سرقت الكاميرا انا الصراحة تحطمت، الحمد لله والشكر لله. قعدت اقول بعدين في النهاية انه الحمد لله جات على الكاميرات، ما جات على شيء ثاني ولا احد فينا تآذى او شيء زي كذا. دخلنا السيارة وقعدنا ساكتين، قلت لباسل خلاص امشي من هنا لاني انا مرة متضايق. مشينا وما احنا عارفين فين بنمشي. اتخيلوا يا جماعة ماشيين كذا وكلنا متضايقين وساكتين كذا. كنا نحتاج حاجة واحدة وهي التسجيل. احنا الثلاثة مع بعض شجعنا نفسنا. بعدين شوية امير قال خلاص والله اللي صار خلاص ننسى الموضوع. فقعدنا نجمع كل العدة اللي عندنا، وباسل عنده اشياء قديمة، وقعدنا نجمع كل الاشياء اللي عندنا علشان نبى نرجع من جديد وننسى اللي حصل. والحمد لله وشكر لله. كل فيديوهات لندن يا جماعة احنا ما استسلمنا، كل فيديوهات لندن والفلوجات وكامدن ماركت والدولمة العراقية، كل اللي شفتوه في الفلوجات السابقة والحلقات السابقة كانت بعد ما انسرقنا وكانت بعد ما معداتنا نقصت. واتفقنا انه ثاني يوم نتقابل ونصور حلقة اكل الشوارع، والحلقة الحمد لله دخلت ترند وكثير عجبتكم. وعشان تكونوا عارفين يا جماعة كل الحلقات اللي طلعت في لندن اللي هي المقلب اللي عملوه فيها واكل الشوارع في لندن والدولمة هذه كلها وكانت كاميراتنا مسروقة. ما حاولنا نبين لكم اي حاجة علشان انتوا يا جماعة تستاهلوا، واحنا نحبكم الصراحة ولازم نعمل لكم شيء يرضيكم. لانه هذا الشغف فينا، احنا نبغى نقدم حاجة ممتازة ونبغى نقدم حاجة تسعدكم فردا فردا. فاول شيء واخر شيء احب اقول لكم هو شكرا لكم جميعا من القلب للقلب. والله حبيب قلبي يا امير من جد وقفت معي. الله والله يا عبد الرحمن حبيبي احنا ما لنا غير بعض وغيركم انتوا يا جماعه، والله بدعمكم ما دام موجود دعمكم احنا ما عمرنا حنوقف. ايوه باذن الله يا جماعه دعمكم موجود، احنا هنستمر. واحب اقول لكم انه اشترينا كاميرات جديده وباذن الله حتشوفوا تصوير انتاج ومونتاج خرافي، شيء من الاخر نار. المهم يا جماعه كذا يصير وصلنا لنهايه الفيديو. احب اقول لكم نشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم. كان معكم عبد الرحمن وامير من قناه لفتن شيء. كاميرا جديدة يا ابوي. انا رايح له خلاص